السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير. اذا اليوم غادي نكملوا تتمه التمارين صفحه 71. بقينا في ليكزيرسيس 14. déterminer dans chaque des cas un entier relatif qui vérifie l'encadrement. اذا غادي خصنا نلقاو ان اونتي عدد اللي ما يكونش فيه الفاصله نسبي كي فيريفي لونكادرومون، يعني باش يكون عندنا هذا لونكادرومون، هذا التاثير صحيح. اكس محصوره ما بين 7.1 وناقص 0.9. بالنسبه لهذا هنايا، هاد اكس خصو يكون محصور ما بين جوج اعداد اللي غيكون فيهم اشارات سالبه. دونك هنا غيكون خصنا نصحوا هذه، هنا خصها تكون ناقص. غادي نمشيو للمستقيم وغادي نشوف فين جات ناقص 6.9. ها هي 6، يعني غادي تجي هنا ناقص 6.9 في هاد البلاصه، وناقص 7 غتكون هنا ناقص 7.1. هذه ناقص 7.1 غتكون هنا. اذا محصور، شنو هو الرقم اللي محصور بيناتهم؟ اذا الرقم اللي غيكون محصور بيناتهم هو ناقص 7. اذا غادي نديرو ناقص هنايا فاصله 1، هنا غادي يكون الرقم هو ناقص 7. غادي نشوفوا بالنسبه لبي. اذا غنشوفوا ما بين ناقص 1 و 3. اذا فين هو؟ ها ناقص 1 هنا، و3 ناقص 3. اذا شكون هو الرقم اللي محصور بيناتهم؟ اذا هو ناقص 2. اذا ناقص 3، اذا ناقص 2 محصور ما بين ناقص 3 وناقص 1. غادي نشوفوا ناقص 3.9. اذا ها هي، دونك هنا غتكون ناقص 3.9 وناقص 5. ها 5، ها ناقص 5. اذا شكون بيناتهم؟ العدد اللي غيكون ما فيهش الفاصله هو ناقص 4، حيت قالوا لنا ان اونتي غولاتيف، يعني عدد صحيح ما فيهش الفاصله. اذا ناقص 4. Exercice 15. Recopier et compléter par deux entiers relatifs consécutifs. يعني غادي نكومبليتيو par deux entiers اللي ما يكونش فيهم الفاصله ويكونوا متتابعين. عدد نسبيه ما غاديش تكون فيها الفاصله، يكونوا متتابعين. كان غادي نستعين بالمستقيم المدرج باش نخرجها. دونك ناقص 5.6. دونك هنايا 5، هنا عندنا 5، هنايا تكون ناقص 5.5. دونك ناقص 5.6 غتكون هنا في هاد البلاصه اللي درت باش تبان لكم. هنا غتكون، اذا غتكون ناقص 5.6 محصوره ما بين، باش نبينها لكم، ما بين باش تبان لكم، غتكون محصوره ما بين ناقص 6 وناقص 5. بالنسبه لبي ناقص 4.01، هي ناقص 4.01، ها 4 تكون حداها ناقص 4.01. هنا ناقص 4.01. اذا غتكون اونتر موان 5، يعني هذه و موان 4 وهذه. اذا تكون ما بين ناقص 5 وناقص 4. يعني هي بامكاننا نخرجوا بلا ضغط غاديو، انا باش نسهل عليكم باش تبان لكم. اذا ناقص 5.4 ناقص 5.4 على حسبناها غتعطينا تقريبا ناقص 1.25. يعني هنا غتكون ناقص 1.25. اذا فين هي ناقص 1.25؟ غتكون هنايا ناقص 1.25. هذه هي ناقص 1.25. اذا غادي يكون ما بين ناقص 2 باش يبان لكم وناقص 1، اللي محصوره ما بين ناقص 2 وناقص 1. ها هي.
8 على 3 لا قسمنا تعطينا 2.66، يعني هنايا جوج، هنا جوج ونص، غادي تكون ونص، هنايا غادي تجي تقريبا 2.66، يعني هنايا. اذا ما بين غادي تكون محصوره ما بين جوج، ها هي ما بين جوج و3، ما بين جوج و3. اذا هنايا غنعاود نكتبهم. هنا قلنا ما بين ناقص، عندنا هنا وناقص 5، هنايا ناقص جوج ناقص 1، هنايا ما بين ناقص 5 ناقص 4، هنا جوج 3. بالنسبة l'exercice 16, dans chacun des cas complété par des nombres relatifs qui combien، يعني في كل من الحالة نملؤوا هاد لي بوانتيي بان نومبر، بدي نومبر، باعداد اللي تكون نسبيه وتكون مناسبه. وذا هنايا ممكن تستعمل بالمدرج، بالمستقل المدرج. بالنسبه لهنايا انا درت ما بين ناقص 3 ما بين ناقص 3.39 وناقص 3.4، درت ناقص 3.393، تقدر تكون ناقص 3.395، ناقص 3.396. المهم كاين بزاف ديال الاجابات، انا المهم هنا راه ما كيبانوش، غنعاود نكتبهم. ناقص 3.5 غتكون اصغر من ناقص 3.49، اصغر من ناقص 3.4، اصغر من ناقص 3.393، اصغر من ناقص 3.39، اصغر من ناقص 3.3، واصغر من ناقص 3.2. اذا بالنسبه للبي كذلك غادي نديرو بحالها، نفس داكشي اللي درنا في ا غادي نديرو في بي، غادي نعاودوه. المهم انا عطيت لكم الاجوبه. تمرين 16. l'entier relatif x qui vérifie l'écriture x inférieur ou égal à signifie que x inférieur à ou x est égal à. X peut être égal à, déterminer x dans chacun des cas. x صغر من أصغر من أو تساوي a، يعني أن قلنا x غيكون إما صغر من a أو لا x كيساوي لنا a. مثلا باغ اكزومبل عندنا غناخدو مثلا ناخدو x أصغر من 4. شنو المعنى ديال هذه؟ أن x أصغر من أو تساوي، أصغر من أو تساوي inférieur ou égal، يعني x غتكون إما أصغر من 4 أو لا x تكون كتساوي 4. هذا هو المعنى ديالها. تكون x كتساوي 4 ولا x كتساوي 3. دونك هنايا انا عطيتكم الاجوبه باش نقدر ندير بزاف ديال التمارين. غادي نزرب شي شويه. دونك هنا هاد الصفحه فيها بزاف ديال التمارين. دونك هادو هما الاجوبه. غادي نمشيو للتمرين 18. Exercice 18. On considère les nombres relatifs suivants. نعتبر الأعداد النسبية التالية. Recopier puis placer ces nombres dans les cases. يعني غادي نعاودو نرسمو هذا، نقلوه للدفتر ديالنا ونوضعو هاد لي نومبر، هاد الأعداد في لي كاز، في الخانات. Sachant que l'on descend vers un nombre plus petit et que l'on monte vers un nombre plus grand. علما أننا كنهبطوا نحو ارقام اللي هي صغيره بلو بوتي، وكنطلعوا فاش كنكونوا طالعين فيغ ان نومبر كنطلعوا نحو ارقام يعني اللي غتكون بلو غران، يعني غتكون كبيره. اذا هاد لي نومبر هادو غادي نحاولوا اننا نديروا هادشي اللي قالوا لنا. دونك هنايا احنا الا هبطنا عندنا 5.7 حنا هابطين، غادي نلقاو الارقام أصغر، يعني ناقص 2.5 ناقص 7 ناقص 7.3. أنا كنهبط، أنا غنطلع ناقص 7.3 صفر 9 عاوتاني 9 أنا هابطة يعني 2.5. دونك هنايا كنهبطوا بالأرقام اللي هما صغيرة وكنطلعوا بأرقام اللي هما كبيرة كما هنايا. دونك هذه هي هاد لي كاز هكا غادي نعمروهم. Exercice 19, soit x, y et z, trois nombres relatifs qui vérifient.
ranger x y et z dans l'ordre croissant. نرتبوا x y z dans l'ordre croissant من الصغير للكبير. دونك هنايا عندنا الاعداد، هنايا الاعداد السالبه، وهنا عندنا الاعداد الموجبه. دونك هاد الجهه من الصفر لهاد الجهه اعداد سالبه، ومن هنا من الصفر لهنا اعداد موجبه. اذا قالوا لنا هما x محصوره، باش نقدروا نرتبهم خصنا نديرو مستقيم مدرج، و ناقص 13 وناقص 7. اذا ناقص 13 ها هي، وناقص 7. اذا هذه كامله هنا x. هادي غادي نمشيو دابا نشوفو y. هادي x. y ما بين 3 5. غادي نمشي نشوف 3 و5، يعني هادو الارقام موجبه، عدد موجبه. 5 غتكون هادي غتكون y. وبقات لينا z. هنا ناقص 14 أصغر من أو تساوي ناقص 13. إذا غادي نشوفو ما بين ناقص 14 وناقص 13 غتكون هذه هي. دونك هي هذه. إذا هذه هي زد. صافي دابا غنرتبو من الأصغر. دابا هنايا غادي يبان لينا غادي نرتبو من الأصغر إلى الأكبر، يعني غنبداو من هنا شكون الصغير. إذا غادي نديرو ناقص أنا زد غتكون أصغر من إكس أصغر من إيكغيك. احنا دابا رتبناهم. دابا هاد المستقيم المدرج راه عاوننا بزاف بأننا رتبنا إكس و إيكغيك و زد.